إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك، اللهم وأذقنا برد عفوك وحلاوة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك إلهنا من جميع ذنوبنا وخطايانا، ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم فرج هم المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا والدا إلا وفقته، ولا أيما إلا زوجته، ولا عقيما إلا ذرية صالحة وهبته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا غائبا إلا حفظته، ولا أسيرا إلا فككته،
ولا أسيرا إلا فككته ولا ميتا إلا رحمته ولا تائبا إلا قبلته ولا ساحرا إلا فضحته ولا سحرا إلا أبطلته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا داعية إلا وفقته ولا آمرا بالمعروف وناه عن المنكر إلا سددته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم آنس وحشتنا في القبور وآمن فزعنا يوم البعث والنشور. اللهم لا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا اللهم فمتعه بالصحة والعافية على طاعتك. اللهم أطل عمره وأحسن عمله. اللهم من كان من والدينا ميتا رهين قبره اللهم أنزل على قبره شآبيب الرحمة والرضوان. اللهم أنر قبره وافسح له في لحده واجعل قبره روضة من رياض الجنة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق شبابنا وعف نساءنا وأصلح نياتنا وذرياتنا يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. إلهنا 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 عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك، لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. يا مجري السحاب، يا منزل الكتاب، يا هازم الأحزاب، اهزم بشار الظالم وأعوانه، اهزم بشار الظالم وأعوانه. اللهم أظهر عليه جبروتك وقوتك وكبرياك. اللهم إنه طغى في البلاد فأكثر فيها الفساد. اللهم صب عليه وأعوانه سوط عذاب. اللهم صب عليه وأعوانه سوط عذاب. إنك لهم بالمرصاد يا قوي.
الحاكم يا جبار. طال ليل الظالمين واشتد عداء الملحدين، وضاقت الأرض بما رحبت على إخواننا في الشام. اللهم يا ناصر المظلومين، يا ولي المستضعفين، يا الله سألناك بضعفنا وقوتك وبضعف حيلتنا وجبروتك وكبريائك. اللهم أرنا في بشار وأعوانه ليلا أسودا، أرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وقارون. اللهم فرج هم إخواننا في الشام، اللهم ارحم ضعفهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم تول أمرهم، اللهم لا تكن عليهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم أمن روعهم، اللهم أمن روعهم، اللهم أمن روعهم، اللهم انصرهم والمستضعفين في بورما وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم أدم الأمن والإيمان على بلاد المسلمين، اللهم حكم فيها شريعتك وأعلي فيها سنة نبيك صلى الله عليه وسلم، وولي يا ربنا على المسلمين خيارهم واكفهم شرارهم. اللهم اجمع كلمة المسلمين في تونس وليبيا ومصر واليمن، اللهم اجمعهم على التوحيد والسنة يا رب العالمين. اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم اجمع كلمتهم على الحق والدين يا رب العالمين. اللهم خص منهم بلاد الحرمين الشريفين، اللهم أدم عليها أمنها وإيمانها وولاة أمرها وعلماءها. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم ارزق ولي أمرنا البطانة الصالحة الناصحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهنا هذا جهدنا وهذا دعاؤنا، فلا تخيب رجاءنا، اللهم لا تخيب رجاءنا، اللهم لا تخيب رجاءنا. اعترفنا بذنوبنا وتقصيرنا وخطايانا، وأنت الودود الرحيم الرؤوف الكريم، تودد علينا، تودد علينا، تودد علينا وأجب سؤلنا، واغفر ذنوبنا، وتول أمرنا، واكفنا ما همنا، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك، والحمد لله رب العالمين. إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه، فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك. اللهم